الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نحاول نتكلم لكم على اخر المستجدات فيما يتعلق بفيزا موريتانيا الالكترونيه. فكما كتعرفوا كاملين انه ابتداء من نهار 3/1 او الاحد الماضي، موريتانيا طبقات على بزاف ديال الجنسيات فيزا الكترونية او فيزا مسبقة قبل ما يدخلوا للبلاد، والمغرب من بين هاد la liste هادي. فاليوم غادي نوريكم كيفاش تقدموا على فيزا موريتانيا الالكترونية. فاول حاجة غادي ندخلوا لهاد ال site هذا اللي غادي نحط لكم في صندوق الوصف ديال الوكالة الوطنية لسجل السكان والوثائق المؤمنه. فغادي نجيو لهنايا، نهبطوا لتحت، اذن الحصول على تاشيرة، يعني بطاقة الاقامه، جواز السفر، بطاقة التعريف الوطنيه. فغادي نديرو هنا اذن الحصول على تاشيره، فغادي نديرو تعبئة النموذج. هنا غادي تختار المدة اللي بغيتي من بين 30 يوم، 90 يوم، 365 يوم، 730 يوم، انت اللي عجبك. حنا غادي نختارو هادي. هنايا غادي نختارو الايميل ديالنا والرقم ديال الهاتف، الغرض ديال السياحة tourisme، التاريخ ديال الوصول غادي نحاول نديرو قريب باش نعرفو شنو كاين، يعني غادي نديرو نهار 18. بالنسبة للعدد ديال الدخلات كيعطيك دخلة وحدة، فكنديرو هنا next. هنايا travel document number، انا راه كما كندير معكم دابا كندير معكم طلب حقيقي، يعني بالمعلومات ديالي حقيقية. data fishes. فيشز اكادير مرحبا. ف نديرو next. هنايا الجنس ديالك كتختار male، first name محمد، last name اللي هو املاب، تاريخ الجنسية ديالنا. من بعد ما كنختارو الجنسية وال position ديالنا ديال الخدمة وشنو كنديرو بالضبط، هنايا غادي نخيدو التصويرة. عندهم واحد المقاسات في الشكل صراحة، انا زيد واحد التصويرة غير خربقتها هي هادي، حطيتها بطبيعة الحال نقبلوها، نديرو next. وغادي نجيبو التصويرة ديال ال passeport حتى هي، لا تشوز، ها هو حتى هو درت ليهم هكا داك العبار اللي باغيين. عندهم واحد العبار مع الصراحة ملي مشى دير ال passeport ديرو هاد العبار. غادي نديرو next. المعلومات ديالهم هادو، تقريبا غادي نديرو send. كيبقى عندك الرقم ديال التتبع تتبع به الطلب ديالك. هكا وصلنا ل la fin ديال الفيديو. بطبيعة الحال فاش كترجع عاوتاني كترجع لهاد ال site هذا من واحد يومين ولا نهار، كتلقى الطلب ديالك واش تقبل ولا ما تقبلش. تهلاو.